السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم غنحضر معكم حوته معمره بالبيض البصله والربيع، كتجي رائعه مرافقه مع البطاطا طايبه في الفران، والزعلوك حتى هو غادي نوري لكم كيفاش الطريقه ديالو. وتابعوا الفيديو للاخير باش تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. غادي نبداو هنايا بالزعلوك هو الاول. غادي نقي هنايا الدنجال كيف ما كتشوفوا. انا هاد الطريقه هي المعتمده عندي، يعني كتجيني ساهله وكيجي لذيذ. غادي نقطع الدنجال مربعات صغيره كما غتشوفوا. المهم انا غادي نقطعو كامل ونرجع لكم. صافي هنا راني قطعته كامل كيف ما كتشوفوا. غادي نديرو هنا في الكوكوت. غادي نضيف ليه 2 مطيشات محكوكين و3 ديال الثومات محكوكين، القليل من القزبر والمعدنوس. غادي نضيف هنا العطريه، عندنا هنا سكينجبير، الخرقوم بلدي، البزار، التحميره، الكمون والقزبر يابس مطحون، الملح. صافي غادي نديرها فوق البوطه. نضيف له هنايا كاس ديال الماء. غادي نضيف هنايا زيت الزيتون. غادي نحركهم شويه ونخليهم يتقلاو. وصافي غادي نزيد كاس اخر ديال الماء ونسد عليها ونخليها حتى طيب. يعني هاد الطريقه اللي غنعطيكم راه ساهله كيجي بها لذيذ. المهم هنا غادي نبدا نقلي في الحوت. هنا عندنا الرايه قطعتها طريفات صغار، شرملتها غير بالكمونه والسودانيه والملح. هنا غادي ندوز هنا البطاطا غادي نطيبها في الران. راني قطعتها طويله على ديال الفريت، وضفت لها هنا شويه ديال الخرقوم بلدي وشويه ديال الملحه، شويه ديال الزيت، غير شويه. صافي غادي نخلط كلشي وغادي نستفها في الطاوه اللي غتدخل الفران. صافي انا هنا ستفتها في الطاوه اللي غتدخل الفران وندخلها الفران حتى تحمر ليا وكتجي زوينه. هنايا بالنسبه لهاد الحوته اللي غادي نعمرها، هذا الموسطيل انا فتحتها من الوسط، غسلتها مزيان ونقيتها وفتحتها من الوسط كيف ما كتشوفوا بموس. غادي ندير لها الدقيق وغادي نديرها في المقله، يعني غنديرها على هاد الوجه حتى طيب لي من هاد الوجه كيف ما كتشوفوا. عاد غادي نقلبها ونعمرها. المهم انا نخليها تقلى مزيان، عاد نقلبها. بالنسبه للعماره اللي غادي نعمر بها، هنا درت انايا 2 بصلات
شلطتهم مزيان، بصلة صغار والربيع قزبر ومعدنوس والجويضات والملحه. صافي غادي نخلط كلشي. يعني هاد العماره ديال الحوته كتجي بنينه. هنا صافي راني قلبتها وغادي نخوف من فوق منها هاد الخليط اللي درت. ما تقولوش راه غادي كتشرب الزيت، ولا بالعكس كتجي لذيذه ما فيها كاع الزيت بزاف. غادي نقادها وغادي نبدا نكب عليها الزيت من الفوق باش يطيب لي هاد الخليط ديال البيض والبصله والربيع. المهم انا غادي نبقى نستمر هكا نخوي على الزيت من الفوق باش تطيب، عاد نحيدها. صافي هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم. كيف ما كتشوفوا راه الحوته جات رائعه غزاله ولذيذه، راه ما تشبعوش منها وما شربش الزيت. ورافقتها بالحوت كيف ما كتشوفوا، قليت شويه ديال القمرون زوقت به، وهذا الزعنوك ديالنا حتى هو راه جا لذيذ. ودرت هنا شلاضه ديال المطيشه وسميو الخيار، والبطاطا ديالنا حتى هي راه طابت، حتى هي كتجات غزاله. ايوا بالصحه والراحه، وشكرا لكم على المشاهدة، ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو قادم بحول الله.